في دقيقة قلعة باشطابيا. قلعة الموصل أو القلعة القديمة تقع بجانب الأيمن للموصل، تم تأسيسها بالعام الثاني للهجرة. يرجع أصل التسمية للغة التركية اللي تتكون من مفردتين، باش يعني رئيسي وطابية يعني برج، وإذا نجمعهم اثنينهم يصيرون البرج أو القلعة الرئيسية. تم إنشاء هاي القلعة من قبل محمد بن مروان الأموي عام 128 هجرية. تعرضت القلعة للهدم أكثر من مرة، ولكن الحدث الأبرز كان هو حصار وهجوم نادر شاه. كان أشرس هجوم على سكان أهل المدينة، ولكنهم بقوا صامدين وما أعلنوا استسلامهم بفضل هاي القلعة اللي تحولت إلى رمز للصمود والتحدي. هاي القلعة من الآثار والمعالم الأصيلة اللي تمثل شخصية الموصل، ونتمنى نرجع نشوف السياح من خارج العراق وداخل العراق يتزاحمون عليها مثل قبل.